لازم يبلغ شوقة والغرام وانهلك عمره لجل عينك غريم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمك يا سالم بن ناقد. وين أودي ويهي منك يا تأنيب الضمير؟ أقولكم منو سالم بن ناقد؟ حسبي الله عليك يا أم سعيد وعلى سوالفك، هلكتينا من الضحك. هي أم عبيد هاي سلفتها ويديك والدياية. هي شاريتي الخوف باكر يسوون علينا أغاني أم خماس المحتاية. أو أم سلوم النساية. وين ويني لين الحين ما هضلة؟ يمي تعبت اتصل بها الفجر توصلنا الضحى. أخلا شو هذا؟ عيب حريم لا تستحن ولا تخيلن يا لسات تكاكن تنكن دياي تتصنقع عن خاري. لا مذهب ولا خيال ولا مستحى. ويدي نعم خير شو مشكلتك؟ وترادن بعد شو خانة المراي اليوم الحرمة تفاتن على الريال؟ شو جلب الدنيا كذي؟ ويدي حريم يسولفن خاش عمرك من بينهن ليش؟ سوالف الحرمة تسولف ويا ربعها داخل البيت ساتر عمرها ومحشومة ما بنبسطة خاري قدام اللي يسوى واللي ما يسوى لا عبا ولا حشمة وصوتها واصل للفرضة. أم سعي هالريال مينو؟ ما أدري يمي بس هاللسان مو بغريب علي. هذا ما أدري من أي حقبة ديناصورية طالع. الحرمة الحين الغالي عن 1000 ريال ماشي فرق سيم سيم. اسمي حرمة ما تستحين هاد دراستك وثلاث سنين. انت ما تستحي ولا تخيل ترفع ايدك على حرمة وبعدين عافد علينا في بيتنا وتضاربك حقه وبعدين تعال منو تكون انت؟ حد ما يعرف انه خذ العود. نوخذه يا ابويا ما تنفي البلاد نواخذه. صدق ليه قالوا اللي ما يعرفك ما يثمن عيل ما تو نواخذه. قلتي ها شو عن سالم بن ناقد؟ سالم مينو؟ سالم بن ناقد اكبر نواخذه البلاد عن صدعه الراس انت وياه. انا توني جاي من الغوص وما ابغي صدعه حريم ما ابغي اسمع الكن حس. ان شاء الله ان شاء الله. والله لو ما كان ريال شيب ومخرف كان شو سويت فيه؟ ما في باكر يقولون ام خماس ضرب واحد مينون. هذا ابو مينون هذا سالم بن ناقد هذا يمي شاف اللي ما حد شافه في دنيا. عرفتي؟ انتوا اللي ما عرفتوه. البارحة يوم الملا رقود صاح الحمام وصار رماس. يلعي زمان الصبر والجود وناس تعلت فوق هالناس. سالم صغير القوم مبعود عن كل شين وكل دناس. كل ما ذكرته نطقت شهود قصة هيامه فوق قرطاس. يومي تمشى مايل العود نش الغرام في قلبه وداس. بيض الثنايا والهدى بسود قفى وسالم قلبه احتاس. حيث مهرها غالي وعود دان في غزرها يموت غواص. معقود من نذره ومقيود شهم الطبايع مو بخساس. جدد عزومه وفارق حدود يبغي الوسيله لعالي الساس. في غبة بحر ما تعرف الهود صفقت لها خماس بأسداس. عام بغيبته وعام ميهود وعام تقضى بزود وسواس. وذاك الذي سطر له بنود فقص الحشا وشيد لها تراس.
مل صبره وكثر الصبر فود، روح ولا طابت لها وناس، طير لرزقه سار مقصود، وعشعش في صدره هموم وياس. لو ما يخاف العيب منقود، شاعت علومه بين لجناس، يخفي طعونه بقلب مزغود، وحزن فيوفه شي بالراس، يدعي عسى الله يحقق وعود، ويشفي سقيم جاسه الباس. 9 شهور مرت وزود، وبين الحشة نبض له إحساس، سموه سالم والسبب كود، حب غدا في الناس مقياس. أم سلوم، هذا سالم اللي كان مالك على أم سلوم. منو؟ ويدي أم سلوم. ماشي الغالية، تونا نطريج نقول تحيرت علينا. أم سلوم ما ترى والك ريال خاري اسو شرات اللي يريد تقولين مكشة خمام مثل حد اللي تعرفينه؟ لا أشوأ. زين سمعنتي، وهي ما فينا الخياط يدور قطعته. ويدي خياط؟ أي خياط؟ أوه الخياط، لازم ما نبطي خاري ولا نتحير في الليل، ما فينا يبغم علينا الخياط ويشوف قطعته. أم سعيد شو يعني لو شافها؟ حشة يمي، قلبي عورني عليها يوم صار عنها أول مرة وما رد لها، وحليل هالقطعة. واذكر يوم يا أبو سنة ما خازت عنه، ليه ما قالوا لها ما شي فايدة. اسميها تتلزق القطعة إلا ما شي شراتها في الوفا يا مسلوم. وأنا يمي بطبخ لغدا وعشاء عشان أجيب أخبارها بالمرة. هي ونشد الخياط إذا يذكر القطعة ولا لا، يمكن أنستها السنين. يمي كثر رقاد نسي الآدمي كل شي. ها أم سلوم ترقد ساعة وتنسى، شكل هالدهر اللي راقد 30 سنة. الله يسمع منك يا مخماس. ويدي طابور حق المينون ليكون يعني سجستم بيزات يسويها. انتو هي شو عندكم بارزات قدام باب الريال؟ اللي جايبنك جايبنا الغالية. ويدي انا جاي اوصل اكل. نحن بعد جايات نوصل اكل. ويدي ما رجريت انتي بعدني. اعددت له كعكة البرتقال. انت ما تستحين، ما تخيلين عن ابو ما تمت ارملة، ما تمت مطلقة، ما تمت آنس إلا سحب عمرها وياي عندها المينون. هذا مو بمينون، هذا شرات عنتر بن شداد قيس بن الملوح روميو حبيب جولييت. عنترو شو قيسو شو رموش، انتو هي في مستشفى مياني نقولي آمين. سمعن الريال ما بياكل إلا من إيدي. بس حرام مخمص، كل ريال تاخذيني يقص يموت، هذا توا واعي خليه يستانس بحياته، غادي غير ام الدويس. انا عشت الريايل مسودات الوي والله بعجلين 3، واللي بحصلها واقفه قدامي لا اخليها تلحق ريايل كلهم. خذي منك يلا. انت مرة ثانية انا بصوتك تقولين ملاس يرقع في جدر خالي. احترم نفسك يزادي، جايبتلك اكل كيفك الغالي مو تيوع. ما بنتي ام الخياس، وهل يخفى البقر؟ ويدي بقر عن ابوك، سنة كاملة ما رمت تتعلمينها صح؟ جزاكم الله خير على طبيخكم الغاوي، أشهد أني آدمي. لا والله صخي خليني أكمل. أشهد أني آدمي، ما بموت يوعان، يمكن متسمم بس ما بيوعان. خلوا جدوركم هني وأنا بردها لكم متروسة إن شاء الله. هاي أنتي هيدي أباك في سالفة. اسمي أم خماس، كان عندك علم؟ ريلي أبو خماس كان نهام، وريلي الثاني أبو خلوف كان مجري، والثالث أبو خنفر كان كربجي. زاد حسك عالي ومحرجة وضرب النتشوط.
هاو وين بها وين؟ ويدي مو بتقول تباني في سالفة؟ خاري ما بداخل، أنا ريال عزابي، شو بيقولون عنا الناس؟ بيف يلسنة ويدي بلا لسانك نعقد توا شوزن ما دام عدمي ما سلم منه ويدي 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 وتتنهد بعد يا ابوي ماشي يقد لسان الريال غير الحرمبة في هاي صدقتي يا مخمص ومنو هاي اللي مخبل طبك مع انك مو بناقص خبال ذاك اليوم يوم شفتك اول مرة شفت عود رويان وفز قلبي رويان ومعلاوي هاي عص ام السيد هاي وجبريت انا بشري ان شاء الله عرفتيها حسبي الله على سوالفك يا سالم انا حرمه فطين شكم عرفتها ما تشوف كيف خدودي استوين ورديات ورديات انت شفتي عمرك في المنظاره هالرقاق البحروق شو يسوي وردي كان الاطراق اوه انت شكلك تحب الحب العنيف القلب ما فز الا على اللي ولدها سمي ها ام سلوم سالم سالم ما بسلوم سلوم من عرفناها واسمها ام سلوم وبعدين تعال انت هالحرمه ما تذكرها اوف اقول لك شايفنها امساد وقبل 30 سنة وهذه لو شايفنها من 30 سنة كان والله لا غوص ويجيب لها اكبر دان في البحر هي ودش انت في غيبوبه ونتوحد احنا ولا اقول لك الحين انت اذا صرت الغوص كم يبالك اسبوع انا دل البحر مويه مويه وقوع قوع اخرب انزين والدانة هاي غالية؟ أقصد راية شرات بنتنا؟ لا والله ما تسواها ما بقدرها بس تسواك انتي وربعك ايه شوف نحن موافقين بس بشرط ما تشبر السيفة إلا والداني في ايديك ولا تحاول تخش أنا عارف الصناعي من الطبيعي ها؟ شي صناعي؟ اوه شو هالتخلف؟ سير انت وهات الدانة وما يصير إلا الخير ابشري يا عمتي من غبشه أنا داش الغوص أكو الدرب أكو الدرب صار الغوص؟ هي أمي من أسبوع ذلف مخمص الريال مخرف وتوى طالع من غيبوبة وديتي الغوص؟ يا أمي يمكن يضيع وسيب لها الثاني ونفتك أو يريد وناخذ من عند الدان ونستغنى ويدي وام سلوم اذا رد بنيوز هيّا ايش قلت تزوجه وهي حتى ما تذكره فكينا لا اذا حبت اول مره بتحب ثاني وثالث نوهو ام سلوم مرحبا الغاليه كنا نطر الخياط ام سلوم انا لازم اقول لك شيء ام علاوي حرام الريال في اخر عمره صاير يضحي علشانها وهي ما تدري لازم تعرف لازم تذكر سالم بالناقد سالم
دم قلبي سال من زود الهيام واشتعل في اليوف حراق الهشيم. يا بحر يا ليل يا سود اللثام استر طعون توارت في الصميم. سالم يناجيك يا بحر اللطام ردني لهلي وانا سالم غنيم. مهر خلي يا بحر شرط ولزام دانه في يوفك لها بيت ومقيم. يتها عاني ولا خفت الملام وكلمة لسان الرجل عهد لزيم. يا بحر بطلبك وصل له سلام وانقش بمويك على سيف النديم. سالم يبلغك شوقه والغرام وانهلك عمره لجل عينك غريب. سالم يبلغك شوقه والغرام وانهلك عمره لجل عينك غريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، الله يرحمك يا سالم بن ناقد. وين أودي ويهي منك يا تأنيب الضمير؟ أقولكم منو سالم بن ناقد؟ يا بحر